السلام عليكم الاخوان الاخوات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس؟ اليوم في هذا الفيديو هذا تحضر معنا ماما الغدا ديالنا. نتمنى الفيديو يعجبكم، درنا like و subscribe وتعليقكم زوين. السلام عليكم الاخوات الميمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ بغيت نشارك معكم الغدا ديالي اقتصادي، يعني ماشي انا ديما كنمشي غير في الاقتصاد، كنمشي اللي كيسلكني انا. وبغيت نشاركو معكم الاخوات في هذا الغلاء هذا وسميتو. غندير طاجين ديال الميرنا. دابا الحوت راه رخيص الاخوات، غير خذوه وقادوه وديروه في المجمد، راه رخيص. الا السردين اللي ما ديروش في المجمد، انا بعدا ما كنصحش بالسردين، انا السردين ما كنصحش به. درت هنايا واحد المعلقة د مطيشه عندي، ها هي الاخوات، درتها في دايرة عندي في المجمد، ها هي. درت معاها راس معلقه د مطيشه د الحك، لا درت الثومه. هانتوما الاخوات، باغا ندير واحد ثلاثة البطاطات الصغار شوية متوسطين، ها هما قطعتهم. انا كنقول لكم دائما كنمشي غير في الاقتصاد. هادو راه غير ثلاثة متوسطين، قطعتهم هكايا. هانتوما الاخوات، غندير هاد الميرنه ديالي انا مشرملاها. هانتوما الاخوات، غادي نحطها هكا، غندير عليها هاد الفلفله هادي حتى هي عندي في المجمد. هانتوما الاخوات، ملي كتكون الحاجة رخيصة راه كنجيبوها نقادها ونصايبها. انا غادي نستفها هنايا. دابا غندير معلقه ديال العطريه ديال الحوت، كتجي زوينة الاخوات. هادي راه كتكون فيها كلشي هادي ديال الحوت، كتعطي واحد البنه زوينة، واخا ديروا حتى معلقه كبيرة ما. هانتوما الاخوات، اقتصادي كما كنقول لكم، انا كنمشي غير في الاقتصاد، انا ما تنكلفش على راسو الاخوات. ندير واحد المعلقة ديال الخرقوم، وغندير معلقه ديال الحمراء، غير راس معلقه، غير هاد المعلقة الصغيرة هادي ديال البلاستيك. غنقول لكم هنا شنو راه هنايا. غندير شوية الملحة، الملحة ما غاديش نكثر لحقاش الحوت فيه الحامض. هانتوما الاخوات صافي. وغندير شوية ديال الحار، غندير شوية ديال الحار، هانتوما الاخوات الحارة هذه عندي، غندير غير شوية. وغندير هاد الزيت هذا، مرقده فيه انايا هاد الاعشاب، بقى لي غير هاد الشويه هذا، مخليه انا غير الحوت. هانتوما فيه ورقة سيدنا موسى، فيه الزعتره، فيه اليازير، فيه الثومه. هانتوما الاخوات هو اللي غادي زيت البلدية هذه الاخوات. هاد الشيء اللي بقى لي غير هاد الشويه، مخليه انا غير الحوت. هانتوما الاخوات غندير حتى هاد ورقة سيدنا موسى ها هي. هانتوما الثومه انا غادي نوريها لكم، ها هي الاخوات. هاد الشويه اللي بقى عندي انا غادي نزيد نخويه. ها كيجي زوين هاد الطاجين هذا، هكا كيجي زوين الاخوات، اقتصادي وغير مكلف. وغندير واحد الكاس ديال الماء وغادي نغطيه. الطاجين ديالي كاس مع عمرش ديال الماء اللي درت فيه غير نص كاس ديال الماء. هانتوما صافي. دابا غادي نغطيه نخليه يطيب، ناقص عليه البوطه الاخوات، غادي يطيب على خاطرو. هانتوما ملي طلق ديك المويهه ديالو غادي نعري عليه وندير واحد المعلقة. هنا الاخوات راه درت واحد la sauce ديال خيزو، درت فيه غير مطيشه حتى هو الهريسه وداك هذا والثومه والقزبر ومعدنوس، قطعته هكا. شوفوا الاخوات درت فيه زيت العود، انا ما غنقليه ما والو، شوفوا كيفاش قطعته. وغادي نسد عليه، درت فيه ربع كاس ديال الماء، غنسد عليه وغادي نخليه يطيب. ملي غادي يطيب ان شاء الله غادي نشاركو معكم الاخوات غدايا. هانتوما يلا طفيت عليه، جا واقف ديك الزويته اللي قلت لكم. هانتوما شوفوا الاخوات كيجي زوين، يعني غير ثلاثة البطاطات وكل حساب شي فلفله وحده وميرنه وحده كبيرة مقطعاها على جوج. هانتوما الاخوات هذا خيزو ها هو مشرمل، فيه غير الثومه ومطيشه درت غير راس المعلقة، هاد المعلقة الاخوات غير قد هكا ديال المطيشه اللي مطحونه، وقد هكا ديال مطيشه الحك، غير شوية. شوفوا الاخوات، وهذا هو غدايا غير مكلف. نتمنى يعجبكم وتحضروه لوليداتكم بسيط، من يعجبكم وتدعموا ياسين. وتشوفوا الفيديو حتى الاخر باش تعمل فائدة للكل. نتمنى هاد الحلقة ديال الفيديو معكم وما عجبكم، متنساوش ديرنا like و subscribe وتعليقكم زوين.